أهنئ قداسة البابا طرادروس الثاني بقرب العام الميلادي الجديد 2024 وعيد الميلاد المجيد. ربنا يعيد هذه الأيام المباركة على بلادنا مصر وكل الشعب المصري بخير وسلام. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. كل سنة بابا يسوع طيب، أنا بحبه قوي. كل سنة بابا وماما طيبين. أحب أقول له كل سنة وقدسك طيب، ربنا يديم قداستك سنين كتيرة ورب تبقى سنة كلها فرح وبركة. كل سنة وانتو طيبين. كل سنة والبابا تودروس طيب، أنا بحبه قوي. بنهنى قداسة بابا تودروس الثاني بيخدوم عيد الميلاد وبنقول كل سنة وهو طيب، وكل سنة والشعب الكبت كله بخير، وكل سنة وهو طيب. الآن بأشعياء مطران تحت وتوابعها، وكل سنة وانتو طيبين. Happy New Year. كل سنة وانتو طيبين. مجد لله في الأعالي وعلى أرض السلام وبالناس المصر. كل سنة وقداسة البابا طيبين، وكل سنة والشعب المسيحي الأرثوذكسي طيب. كل عام وأنتم بخير. كل سنة وماما وبابا طيبين، وأنا بحبهم قوي. كل سنة وقداسة البابا طيب، وإن شاء الله يكون عيد سعيد علينا كلنا. طبعا احنا بنهني قداسة البابا وبنقول له شكرا إن ربنا بعتك لينا في وقت احنا كلنا محتاجين الأبوة والرعاية دي. كل سنة، كل سنة وقداستك بخير وصحة وسلامة، ويطول لنا في عمرك سنين كتيرة وأزمنة سلامة مدينة. كل سنة وقدسك طيب، وبنحبك زي ما انت بتحبنا، وربنا يخليك لينا، ورب السنة دي تكون أحسن من السنين اللي فاتت، ودايما بخير وبصحة وبسعادة والسلام. حبك قشت لموت لمو عم أجمل في الشعر، علشان بابا يصعف المزود يرتاح خالص وما يتعبش. علشان بابا يصعف المزود يرتاح خالص وما يتعبش. كل سنة طيبين. كل سنة والبابا تودروس طيب. كل سنة والأنبا أرمية طيب، أنا بحبهم جدا. أولا أبهني قداسة البابا تودروس الثاني، بقول له كل سنة وقدسك طيب، وربنا يخليك للكنيسة، وربنا يزيدك من الحكمة، يعطيك حكمة سليمان، ويثبتك على كرسيك سنين عديدة وأزمنة مديدة. نفس الكلام برضو بقوله لصاحب النيافة سيدنا الأنبا بافنوتيوس مطران صملوط، اللي دايما واقف ورا شعبه جد كتير جدا، بيسندهم في كل شيء، والمشاريع والحاجات اللي عاملها كتيرة في البلد، وبيقوم بخدمات جليلة بالنسبة في المستشفى بالنسبة لإخوة الرب. بقوله كل سنة وقدسك طيب ونيافتك طيب، وربنا يثبتك على كرسيك سنين عديدة وأزمنة مديدة. وبرضو التهنئة الثالثة للأباء الأساقفة والمطنة أعضاء المجمع المقدس، كل سنة وقدستكم كلكم طيبين، وربنا يخليكم لينا كلكم. حبت قشت لموت لموا وعملوا أكبر فرش وعر، علشان بابا صعف المزود يرتاح خالص ما يتعب. كل سنة وانتو طيبين. ميري كريسمس للبابا تودروس وأنبا أرمية وكل صحابي. Thank you.